مغربي النسب بريطاني النشأة والولادة، اكتشف قدراته القتالية بلكمة وجهها لوالده. أوشك أن يصبح بطل العالم في رياضة القتال المختلط، تحدى أبطال العالم وقهر كثيرين منهم، ثم تحول بعدها لأشهر مجرمي بريطانيا بتنفيذه أكبر عملية سطو في تاريخ المملكة البريطانية، وأحدث أزمة بين المغرب والحكومة البريطانية. إبراهيم لي موراي، لكمة الانتقام. ولد العمراني إبراهيم موراي في 12 من نوفمبر عام 1977 بحي فقير من أحياء لندن البريطانية، لأب مغربي تعود أصوله لمدينة سيدي إيفني وأم بريطانية. ترعرع في عائلة غير مستقرة، أب عنيف مخمور دائما يعود للمنزل ليضرب إبراهيم وأمه، وشارع يعج بالممنوعات وأصحاب السوابق والمجرمين. كان فاشلا في المدرسة التي لم يتخذ منها إلا رفقته لشريكه في الجريمة بول إيلين، ولكثرة مشكلاته ومخالفته طرد من المدرسة وأنشأ عصابة للإتجار بالممنوعات مع أصدقائه، ما سبب له مشاكل كثيرة مع عصابات النيجيريين. وقد أدين موراي في نهاية المطاف بحيازة القنب والممنوعات، ويسجل اسمه في سجلات المحكمة بلقب تاجر مخدرات لندن الشهير، ويحكم عليه بالسجن، لكنه استطاع التخلص من العقوبة بينما حبس رفاقه. أما في محيط عائلته فقد عانى موراي في طفولته وشبابه من ضرب والده المستمر له، حتى أتت ذات ليلة غيرت حياة الفتى جذريا، وكان آنذاك يبلغ 16 من عمره، إذ دخل الوالد المخمور كعادته وأيقظ ابنه من النوم وهو يضربه ضربا مبرحا. وفجأة لم يشعر إبراهيم بنفسه إلا وهو يلكم والده على وجهه، لكمة أوقعت الوالد الذي كان حجمه ضعف حجم موراي أرضا، ليتفاجأ الفتى بقوة لكمته وقدرته على أن يوقع رجلا بحجم وقوة والده أيضا، فقرر أن يقوي قدرته هذه، ودخل عالم الرياضة من خلال التدرب على رياضة القتال المختلط. الصاعقة. دخل موراي عالم القتال المختلط ليخوض أول مباراة له في بطولة تسمى شجار الألفية، الذي يقام في هيمل هيمبستيد بافيليون بتاريخ 5 من ديسمبر عام 1999. هزم فيها موراي خصمه في الجولة الأولى، وكانت ضرباته سريعة لدرجة أنهم لقبوه بالصاعقة، اللقب الذي لازمه طوال حياته بعد ذلك، والذي حببه باللعبة، فقرر احتراف رياضة الجيوجيستو الأرضية، وخاض 4 نزالات في عام واحد لم يخسر منها سوى مباراة واحدة فقط، وليكمل بعدها عدة انتصارات متتالية. فلفت إليه انتباه منظمة الرياضات القتالية UFC ليضمه مديرها دانا وايت إلى المنظمة، وكانت مباراته الأولى معها ضد خورخي ريفيرا، فاز فيها في الجولة الأولى، ليواجه بعدها بطل العالم آنذاك أندرسون سيلفا في مباراة للمنافسة على لقب بطل العالم للوزن المتوسط. وبعد مباراة رائعة خسر موراي في اللحظة الأخيرة ليخسر حلمه في الحصول على اللقب، والذي تأكدت استحالة حصوله عليه بعد تعرضه لحادث مروع أثناء حضوره لحفلة، إذ أصيب بطعنة سكين أدت إلى ثقب رئته وكادت أن تقتله، لولا أن الأطباء أنقذوه بمعجزة بعد أن توقف قلبه عدة مرات خلال العملية، لتقضي هذه الطعنة نهائياً على طموحه وحلمه في عالم الرياضة، وتضع حداً لرحلته في احتراف الرياضة التي أحبها، وتعيده إلى عالم الجريمة وتجارة الممنوعات والسرقة. العودة إلى الإجرام. عودة الرجل الذي كاد أن يصبح بطلاً للعالم إلى الشوارع وعالم الجريمة مع صديقه القديم بول إيلين وعصابته القديمة لم تكن عودة عادية، فهذه المرة لم يكتفي بسرقة عادية، بل خطط لعملية لقبت بأكبر عملية سطو بتاريخ بريطانيا، استهدفت مستودعاً تابعاً لشركة أمن سيكيوتاريس، إذ اختطفت العصابة مدير الشركة وزوجته وابنه الصغير، واقتادوه إلى مستودع الشركة في 1:00 ليلاً، ونهبوا مبلغاً كبيراً
قدر ب90 مليون دولار من النقود و10 ملايين دولار قيمة سبائك الذهب. وبعد أن انتهوا من العملية غادر موراي وعصابته بريطانيا متجهين إلى هولندا ومنها إلى المغرب بلد إبراهيم موراي الأصلي، واستقروا هناك حتى تاريخ 22 من يونيو عام 2006 حين اعتقل موراي في مركز تجاري بحي السويسي بالرباط في عملية مشتركة بين الشرطة البريطانية والمغربية، ليتم الحكم عليه بأحكام تراوحت بين البراءة و3 سنوات سجن وغرامة مالية. وقد رفضت السلطات المغربية تسليمه لبريطانيا لأنه يعد مواطنا مغربيا ولا توجد اتفاقية بتسليم المغاربة للخارج. وبقي في السجن حتى أطلق سراحه عام 2009، إلا أن البريطانيين اعترضوا على ذلك، فتمت إعادته إلى السجن وإعادة محاكمته وفق أدلة إدانة جديدة، ليتم الحكم عليه عام 2010 ب25 عاما ومصادرة أمواله المنقولة وغير المنقولة لجهة المملكة المغربية، لينتهي بذلك مستقبل رجل كان مشروع بطل مغربي للعالم في واحدة من أعنف الرياضات. برأيك لماذا تحول إبراهيم لموراي من مشروع بطل للعالم إلى مجرم وسارق خطير؟